السلام عليكم، أنا إبراهيم أسامة. الفيديوهات الجديدة إن شاء الله هتبقى بشكل أحسن من الفيديوهات اللي قبل كده. آه الفيديو دوت بنتكلم فيه على الحرق على الخشب. في كذا حاجة احنا لازم نتكلم فيها. أول حاجة هي مكنة الحرق. مكنة الحرق فيه 4 عوامل احنا لازم نتكلم فيهم. أول عامل هي المكنة ديت قدرتها قد ايه، الوات بتاعها قد ايه. كل ما الوات بيكون اعلى كل ما بتديني درجات حرارة عالية، فكل ما تديني درجات حرارة عالية اسرع احرق اسرع. وبالتالي انا لازم اجيب المكنة الوات بتاعها 60 مثلا واط. تاني حاجة الفولت بتاع المكنه. يا جماعه في مكن بيجي من بره، الناس اللي هتجيب مكن من بره لازم تتاكد ان هي بتشتغل على 220 فولت. لو بتشتغل على 110 فولت لازم تجيب لها محول عشان المكنه هتتحرق منك. تالت عامل هي الترموستات. لازم المكنه يبقى فيها ترموستات عشان تديك حراره مختلفه، وكل ما تديك حراره مختلفه تعرف امتى هتعلي، امتى هتشتغل بتظليل فاتح، امتى هتشتغل حاجه غامقه. زي ما انتوا شايفين في الفيديو كده انا غيرت درجة الحرارة كذا مرة عشان تديني درجات حرارة مختلفة عشان اعمل بيها الاماكن الغامقة او اماكن الفتح. رابع حاجة هي السلاح. لازم السلاح اللي احنا هنجيبه، يعني انا ما اشتغلتش الا بسلاح واحد زي ما انتوا شايفين في الفيديو. لازم السلاح اللي احنا هنجيبه يكون مبطط. ليه يكون مبطط؟ عشان يديني مساحة واسعة في الحرق. لازم عشان يديني مساحة واسعة في الحرق عشان ما يعملش معايا بقع في التظليل. وزي ما انتوا شايفين انا اشتغلت المكنة في اللي انا عامل بيها تفاصيل. كل ما المساحة بتكون واسعة شوية انت كنت بتكون مستريح شوية في التظليل بتاعك. تاني عامل احنا هنتكلم فيه هو الخشب نفسه اللي انت هتشتغل بيه، اشتغل عليه. الخشب في منه انواع كتير جدا، يفضل ان انت تجرب في حاجة رخيصة زي الابلكاش، وده متوفر في مصر مش متوفر. الخشب الابلكاش في منه انواع كتير، فنلندي وكوري وروسي، في منه انواع كتير جدا. انت لما تيجي تختار حاجة ما فيهاش اي عقد في الخشب، العقد اللي هي الدوائر السوداء. واما تيجي اختار خشب يعني متوسط في تحمله لدرجة الحرارة، ما يكونش بيتحرق بسرعة جدا وما يكونش بطيء في الحرق. الخشب فيه منه مقاسات، فانت لما تروح تجيب في الاول جيب مقاس معين، بعد كده بقى جيب لوح وقطعه براحتك. لما تجيب لوح ما تجيبش مثلا زي الخشب السي حلو جدا وتأثيره حلو جدا في الحرق، بس مشكلته اللي هو الدايمنشن بتاعه 120 في 120 على ما اعتقد، اللي هو مربع، فبالتالي هو لما بيجي يتقطع بيتهدر منه مساحة كبيرة جدا. اختيارك لنوع الخشب هيبقى حسب اختيارك لدرجة لون الخشب، وحسب اختيارك لدرجة تحمل الخشب للحرارة. وبالتالي الموضوع ده بالممارسة انا ما اقدرش ان انا افيدك فيه للاسف. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو دوت، وان شاء الله استنوني في فيديوهات جديدة. واتمنى ان انتوا تسيبوا لي تعليق، ان انتوا تعرفوني اذا كنت عرفتوا العين اللي مرسومة في الفيديو ولا لا. اشوفكم ان شاء الله في الفيديوهات الجديدة.